السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غنهضروا على دي شوز اللي هما تري يوتيليزي واللي غتستعملوهم بزاف واللي غتستعملهم في بزاف يعني في البروجي ديالك. يعني ان شاء الله في الاخر ديال الكورس كيف ما وعدتكم في الفيديو بريسيدون غنعطيكم ان انونسومبل ديال لي زيكزرسيس وغنتريتي معكم واحد الويب سايت. دونك غنهضروا على بزاف د الحوايج، غنحاول انني ندير دي كونكلوزيون وغنحاول انني نخدم بزاف د الحوايج اللي ما قدرتش انني نستطيع نحطهم في هذا الكورس ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على جوج ديال لي بروبريتي. دونك عندنا جوج ديال لي بروبريتي في HTML دوم اللي هي parent element and node element. دونك نبداو على بركة الله. دونك سيبوزون بلي عندي مثلا هنا عندي واحد الباراغراف، يعني مثلا نجي ندير واحد الباراغراف فور اكزامبل مثلا ندير واحد ليكزامبل. فوالا نجي نديرو مثلا ندير واحد legend فور اكزامبل ونقول ليه example pour list for example list. دونك كيف ما كتعرفوا الا جيت بالنسبه لهاد اكزامبل بور لي ليست، دونك الا درت واحد ريلود فوالا غيعطيني هاد اكزامبل بور لي ليست. دونك تو سامبلومون كتعتبر من انه تيب باراغراف. علاش؟ على اساس انه كيدير لك غوتور على لي يعني بلا اوكين بروبليم. دونك تو سامبلومون غنقول ليه مثلا ليست. سيبوزو بلي عندنا ان اوردر ليست، فوالا نديرو يو ال ولا او ال دونك اللي عجبكم. فوالا غندير ليست هنايا، فوالا ندير الليست الاولى دونك وندير الليست الثانيه. فوالا دونك عندي جوج ديال لي ليست. نحاول ان هاد الليست هادي نعطيها واحد الاي دي، يعني فور اكزامبل نحاول انني نعطيها الاي دي ونسميها ماي فيرست ليست. يعني فور اكزامبل وهنا نقول ليه مثلا فور اكزامبل مثلا هافيك فور اكزامبل مثلا ديل فور اكزامبل مثلا. دونك عندي هاد الليست هادي. دونك غندير واحد الباراغراف فوالا ونقول ليه مثلا كليكي مثلا كليكي سور مثلا sur la bouton ou bien donc le button, ok, pour voir par exemple pour voir le nom parent de l'élément مثلا l'élément اللي هو مثلا li. دونك هذا هو ليليمون ديالي. دونك الا بغيت نحطها هنا نقدر انني نجي نكونكاتيني معاه هنايا. دونك تو سامبلومون نقدر ندير كونكاتيناسيون. دونك نخلي هذه مثلا بوغ ليليمون وندير فوالا. دونك انا عندي هذه هي ماي فيرست ليست. دونك نقدر نمشي جافا سكريبت var my element equal what document dot get element by id. الاي دي ديالها هو هذا فوالا. وغنقول ليه عاوتاني شنو عندي باراغراف. شحال عندي من باراغراف؟ دونك غنجي غنقول ليه عندي باراغراف الاولى هي اللي عندي. دونك تو سامبلومون غنخدم باش بالكويري سيليكتور. دونك بلا سيليكتور اول علاش؟ حيت ما عنديش بزاف ديال لي باراغراف. دونك غنقول ليه كويري سيليكتور. دونك تو سامبلومون غنجي نقول ليه سيدي ماي بارا ايكال دوكيمنت دوت كويري سيليكتور. اوكي دونك كويري سيليكتور شنو عندي الباراغراف ديالي. دونك الا جيت درت كونسول دات لوغ ونجي نافيشي ماي بارا. دونك تو سامبلومون الا جيت نافيشي ماي بارا غندير واحد ريفريش فوالا. دونك تو سامبلومون غيعطيني الباراغراف ديالي كليكي سور لا بوتون بور فوار لو نون بارون دو ليليمون شكون هو. دونك تو سامبلومون احنا غنحدو لاحظوا معايا الليجند عطاتني البريك دو فاسون اوتوماتيك. داكشي علاش انا كنستعملها بزاف. دونك مزيان. دونك انا غنجي لهنا وغنقول ليه وات عندي ماي فيرست اليمنت عندها التاغ نيم ديالها. دونك تو سامبلومون غنقول ليه ماي بارا دوت تكست كونتنت. دونك انا عندي تكست بلس ايكال. دونك غنكونكاتيني وات بلس وات ماي اليمنت دوت تاغ نيم. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا غنمشي ندير ريفريش عاوتاني غيقول لي رجع ريفريش فوالا. لاحظوا معايا cliquez sur la bouton pour voir le nom parent de l'élément li. دونك تو سامبلومون انا كنحاول انني ندير معكم دي شوز اللي هما تري استعملناهم يعني قبل
باش هكا نبقى كل مره ندير ريفيزيون معكم. دونك حنا بغينا دابا نجيبو لو نون ديال لو نو، دونك ليليمون هو نو ديال ليليمون بارون ديال ليليمون ال اي. دونك تو سامبلومون خصنا نعرفو ليليمون بارون. دونك تو سامبلومون غنجي نكمل هنايا. دونك انا درت بوطون مثلا هنايا، دونك غنعطيها غندير واحد الباراغراف. دونك الباراغراف افيشيت فيها، دونك غندير واحد الباتن. اوكي تايب ديالها دونك باتن، فوالا باتن، وغنقول ليه اون كليك. فوالا اون كليك غنعيط على واحد الفونكسيون مثلا get parent for example. دونك get parent وغنقول ليه هنايا get parent. اوكي دونك انا عندي دابا البوطون ديالي. دونك غنمشي نديفيني هاد لا فونكسيون هادي اللي نخدم عليها. دونك تو سامبلومون غنمشي للمين دوت جي اس. اوكي خصني بعدا نشوف لا فونكسيون. دونك الفونكسيون كيف ما كوبيتها، دونك فوالا. دونك شنو غنقول ليه هنا؟ دونك انا فين غنحطها؟ غنحطها في شي باراغراف. دونك تو سامبلومون نقدر نجي ندير انا مور البوطون ديالي هنا شي باراغراف مثلا فيد، ولكن ما تنساوش بلي انا كويري سيليكتور كتجيب لي غير الاولى. دونك ما عنديش بروبليم او نيفو ديال لا سيليكسيون ديال ليليمون بي. باراغراف اللي كنكونكاتيني معاه شنو؟ كنكونكاتيني معاه لو نو ديال ليليمون اللي عنده ال اي. دونك بي مثلا غنسميها هير فور اكزامبل. دونك هير اوكي. دونك غنمشي لمين دوت جي اس. دونك عندي الباراغراف ديالي هي الثانيه. دونك نقدر نلعب بهم بجوج. دونك هنا نقدر فوا بلاصه هنا نقول ليه جيب لي get elements by tag name. شنو سيد تاغ نيم؟ بي. دونك بي هي الاولى، دونك 2 هي اللي غتحط فيها تكست كونتنت، اما الاخرى هي اللي غتحط فيها شنو؟ السميه اللي حطيت انايا. دونك غنجي ندير مثلا واحد الفاريابل نسميها ماي، بلاتي شنو درت هنا؟ فوالا غنجي نديكلاري فاريابل هنا ماي var مثلا ماي بيرنتس مثلا بيرنت. اوكي دونك غنجي نقول ليه هنا ماي بيرنت. اوكي اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا دوكيمنت دوت شنو؟ خصني انا بعدا ليليمون اللي فيه هذاك لايدي ملتي فيرست ليست. دونك شو سميتو؟ ماي اليمنت. دونك غنقول ليه ماي اليمنت. دونك غنقول نجي نيشان حيت انا ديجا تريتيتها. دونك ماي اليمنت دوت وات؟ بيرنت اليمنت دوت وندير لي كون بوان فيرغول. دونك لاحظوا معايا قبل هنا نجي نشد هاد نكوبي هاد لا لين هادي ونجي نقول ليه كونسول دات لوغ ونشوفوا شنو عايشي ليا فين في ماي element دوت parent element. دونك لاحظوا معايا غندير واحد بوان فيرغول. دونك تو سامبلومون غنمشي نحل جوجل كروم ديالي وندير ريلود. لاحظوا معايا قال لي البيرنت element شكون هو يو ال. دونك باش نجيبو انايا خصني شنو؟ خصني نستعمل السميه ديال التاغ ديالي وبيان السميه ديال النود ديالي. دونك اسم على مسمى كوم سون نو لديك نود نيم. دونك كنت ديجا تريتيت معاكم اللي ما شاف لي فيديو بريسيدون كنت هضرت على النود نيم تاغ نيم والنود فاليو والنود تايب. اللي ما شاف لي فيديو بريسيدون غيلقى كلشي في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو مزيان. دونك تو سامبلومون غنرجع لهنا. فوالا هادي درت بها تريتمون. دونك تو سامبلومون غنجي نقول له هنايا دوت نود نيم، عطيني السميه ديال نود نيم. دونك دابا انا في الحوزه ديالي وبيان عندي نود نيم افيكتيتو اكس. شنو بقى لي؟ انني افيكتيت من الباراغراف الثانيه. دونك فوالا غنقول ليه شنو؟ غنقول ليه ماي بارا فوالا دو 1 حيت انا عندي جوج ديال لي باراغراف دوت وات تكست كونتنت ولا انر اتش تي ام ال تكست كونتنت. اوكي ايكوالز وات؟ ايكوالز بلس ندير بلس ايكال ونقول ليه بالاولى وبيان نقول ليه ماي بيرنت. فوالا دونك الا جيت لاحظوا معايا غندير واحد ريفريش وغنقول له get parent. لاحظ معايا قال لي يو ال بلا حتى شي بروبليم. نجي سيدي دابا وندير parent نود ونشوف واش عطاني نفس الريزلتا ولا لا. دونك تو سامبلومون غنمشي لهنا ونقول لي ريفريش وندير هير. لاحظوا معايا عطاني يو ال. دونك راه نفس الريزلتا سوا بيرنت نود سوا في بالنسبه سوا في البيرنت نود سوا في البيرنت اليمنت. مي كاين لا ديفيرونس ما بين البيرنت نود والبيرنت اليمنت. لا ديفيرونس اونتر بيرنت اليمنت اي بيرنت نود ان البيرنت اليمنت كترجع لك نال سي لو نو بارون ني با ان نو ديليمون. غنشرح لكم هذه القضيه.
سيبوزون غنجي مثلا هنا فوالا غندير واحد البوطون اخرى وبيان ندير واحد الاتش ار هنايا فوالا اتش ار باش يدير لي واحد لين سيباغي فوالا باش هكا نشرح لكم فوالا دونك مزيان دونك ندير واحد الاتش ار دونك الا مشيت درت ريفريش دونك باش تكونوا ديجا عارفين هاد القضيه هادي فوالا عطا ليا واحد لا لين دونك الا قلت ليه جيت بارنت عطاني اليو ال دونك ماشي مشكل دونك هذا ماشي هو الهضره اللي كنهضروا عليها دونك تو سامبلومون انا باغي نعرف دابا الفرق ما بين بارنت نود و بارنت اليمنت مزيان انا دابا بالنسبه غير لهذاك ليليمون حددت البارنت اليمنت و البارنت نود ما عطاني حتى شي بروبليم اجي سيدي ندير واحد الباتن اوكي التايب ديالها مثلا باتن اوكي وغنسد بحال هكا ونقول ليه get parent for element مثلا دونك غنقول ليه عطيني البارون ديال ليليمون دونك منين غنكليكي عليه دونك غنجي نحيد هادشي هذا فوالا وغنمشي لمين دات جي اس وغنقول ليه وات غنمشي بعدا لهاد البوطون ديالي غنعطيها واحد الاي دي غنسميه باتن او بيان ماي باتن اوكي دونك هذا هو الاي دي ديالي دونك غنمشي نجيب من دات جي اس وغنجي نقولو فيرغول ماي باتن ايكالا document dot get element by id ونجي نعطيها ليليمون هنايا مزيان دونك انا عطيت ليليمون مزيان غنجي هنا غنقول ليه ماي باتن دوت ان كليك فوالا في لوكا الى يوتيليزاتور كليكا دونك كتساوي لي فانكشن فوالا نحل ونسد فوالا ندير واحد اليوز ستراكت دونك يوز ستراكت باردون الكلافيي اللي خصني نبدلها دونك يوز ستراكت بوان فيرغول دونك انا بغيتو ملي كليكي هنا نقول ليه كونسول دات لوغ شنو افيشي ليا افيشي ليا سيدي دوكيمنت فوالا باش هكا تفهموا الفرق ما بين ليليمون و بيان parent node ou bien parent element ou bien parent node دونك نقول ليه dot what dot البادي دونك البادي parent node لاحظوا معايا ملي غنقول ليه بارنت نود شنو غيعطيني دونك الا درت بوطون دروا هنا لاحظوا معايا شنو قال لي سيدي باللي ان البارون او بيان ان بالنسبه للبادي ان الاليمون بارون ديالو هو شنو هو HTML دونك كيف ما كتلاحظوا لاحظوا معايا غنجي سيدي هنايا في العوض ما نقول ليه بارنت نود غنقول ليه دوت نود نيم فوالا ونافيشي النود نيم ديالي هنا دونك لاحظوا معايا غندير واحد السيف وغنمشي وغندير ريفريش وغندير جيت بارنت قال لي هو HTML نجي سيدي هنا في نفس لوكا وغنقول ليه سيدي ما بغيتش البارنت نود بغيت البارنت element parent element dot node name وندير واحد الريفريش لاحظوا معايا يقول لي HTML get parent for element دونك HTML node دونك تو سامبلومون هنا بالنسبه للباري كيرجع ليا كيروتورني ليا بلي ان HTML و بيان element HTML هو البارنت نود وهو البارنت element اجي سيدي نطبقوا شكون هو البارنت نود وشكون هو البارنت element بالنسبه للدوكيمون كامل يعني الدوكيمنت element دونك لاحظوا معايا غنمشي لهنا فوالا غنمشي لهنا وغنقول ليه شوف document element dot node dot what دونك باردون نحيد هاد الباري document element dot what dot parent element دونك لاحظوا معايا الا درت parent element غنمشي ندير واحد الريفريش نكليكي على البوطون get parent for element قال لي نال علاش حيت البارنت element في الدوكيمون ديال في الدوكيمون ما عندوش لاحظوا معايا اللي جيت قلت له سيدي عطيني parent node فوالا مكتوبه صحيحه دونك parent node فوالا عندي parent node دونك مزيان صحيحه دونك لاحظوا معايا غنمشي ندير واحد الريفريش غندير get parent for element لاحظوا معايا قال لي بلي ان البارون ديالك هو الدوكيمون دونك كيف ما كتلاحظوا هذا هو لا ديفيرونس ما بين ان بالنسبه البارنت element وبالنسبه البارنت
node. Donc في la plupart ديال لي كا يمكننا اننا امبورطيو لا بروبريتي que vous utilisez يعني parent node يعني هي probablement le plus populaire يعني le plus utilisé. دونك وهذه باش تعرفوا بلي ان واحد الحاجه بلي ان ما فيهاش الجيت، ما فيهاش السيت، دونك الجيت، وانه كيسيبورتاو جميع البراوزر يعني جوجل كروم، الايدج، موزيلا، سافاري، يعني سبارك براوزر، دونك اي حاجه. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هاد الخدمه هادي اللي درت معكم دابا. دونك نجيو نخدموا واحد ليكزرسيس اللي هو تري سامبل، وغنوضح لكم بزاف د الحوايج، وغنستعملوا بزاف ديال الحوايج كنت ديجا تريطيتهم معكم. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لوكود اللي درت دابا. دونك تو سامبلومون نمسح هادشي، فوالا، ونجي نمسح هادشي هذا. دونك عندي نجي ندير مثلا واحد ديف، دونك فوالا ندير واحد ديف مثلا فور اكزامبل. دونك في وسط هاد الديف هادي مثلا نجي نقول ليه مثلا عندي واحد الباراغراف. دونك واحد الباراغراف شي سميتها مثلا سميتها نقول ليه مثلا هنا pour fermer مثلا ce conteneur cliquez sur le symbole مثلا cliquez sur le symbole X à droite فور اكزامبل. حنا غنقادو هاد التيم هادي. دونك هادي هي الباراغراف ديالي، هي اللي عندي. دونك تو سامبلومون عندي ديف وحده، دونك هي فين مسدوده، وعندي البادي ديالي، وعندي كلشي. دونك تو سامبلومون اسيدي غنجي ندير مثلا واحد السبان هنايا. دونك هاد السبان هادي فوالا هي اللي غنحط فيها هذاك لو اكس ديالي. دونك هذاك لو اكس اللي غنحط عليه شنو غنحط عليه، حدو ان ليوتيليزاتور يكليكي عليها. دونك غنعطيه الاون كليك ديالو. دونك حد ليوتيليزاتور انه يكليكي عليها غطرا شي حاجه. دونك تو سامبلومون غنقول ليه مثلا في لوكا الا دار ليها اون كليك فوالا غنسميها مثلا كلوز ويندو فور اكزامبل. دونك كلوز ويندو. دونك هذه هي لا فونكسيون اش كدير ليا، او بيان ليفينمون، ou bien الفانكشن اللي غنديفيني فيها ليفينمون اون كليك. مزيان. دونك هكا. دونك غنجي هنا عندي سبان. دونك هذيك تو سامبلومون هي سبان ديالي. غنجي بعدا هنا في ستايل. دونك في ستايل غنخلي البادي كيف ما هو. غنجي الديف ديالي. دونك تو سامبلومون الديف ديالي اللي هي عندي يعني جلوبال اللي فيها كل شيء. دونك اللي فيها الباراغراف وفيها السبان. دونك تو سامبلومون غنجي ندير فيها مثلا فور اكزامبل مثلا نقدروا اننا نحدو مثلا بالنسبه ليها نحدو مثلا البوردر. دونك تو سامبلومون نقدر نحدد البوردر، نقدر نحدد بزاف د الحوايج. دونك حاولوا انكم تخيلوا شي حوايج يعني تقدر ديرهم، يعني تقدر تستعملهم نتايا. دونك تو سامبلومون نقدر نقول ليه مثلا في الديف ديالي غنقول ليه مثلا البوكس سيزينغ فور اكزامبل، غنقول ليه بوردر بوكس فوالا. غنجي البادينغ فوالا نقول ليه مثلا 17 بالبيكسل. غنجي الويدث فوالا نقول ليه 100% باش يعطيها ليا في الباج كامله. دونك الويدث، ونقول ليه هنا الباك جراوند كالر. دونك ونعطيها مثلا ريد. اوكي. والكولور ديال ليكريتور او بيان ديال التكست اللي عندي تما نقول ليه وايت فوالا. دونك والكولور هو الوايت. دونك لاحظتوا معايا بلي ان عطيتها البوردر كولور. دونك نقدر نديرها البوردر راديوس 5 بيكسل. دونك نقدر نكوبي هاد لا لين، دونك نعاود نكوليها. دونك بالنسبه لي ويب سايت اللي كيخدموا بالويب كيت، وبالنسبه للموزيلا. اوكي. دونك مزيان. انا دابا حددت بالنسبه للديف بالنسبه التكست ديالي. دونك لاحظوا معايا غنمشي ندير واحد ريفريش فوالا. هادشي اللي كنت باغي ندير. دونك فوالا pour fermer ce conteneur cliquez sur le symbole X à droite. دونك غندير واحد الاكس هنايا في هاد لومبلاسمون هنايا غنحدوه باش حدو كليكي عليها. هادشي هذا تختفى ما تبقى حتى شي حاجه او نيفو ديال هاد لو كود هذا. دونك تو سامبلومون غنجي مثلا ديفيني واحد لا كلاس، مثلا كلاس، ولا مثلا نسميها مثلا كلاس 1، مثلا كلاس 1 فور مثلا BTN فوالا. دونك هادي بوطون. دونك تو سامبلومون غندير فور BTN
غنجي مثلا غنقول له مثلا عطيني يا سيدي فيها الفلوت باش تكون ليا رايت. فوالا كيف ما قلت له انا في لو تكست. دونك رايت الفونت سايز. دونك الفونت سايز ديالها نعطيها 25 بيكسل. والفونت ويدث فوالا الفونت ويدث نعطيها بولد باش تبان. والكيرسور يكون بوينتر. دونك بوينتر باش تبين الفرق ما بينها وما بين البوطون ديالك. دونك انا غنحاول انني ندير واحد لو اكس باش هو اللي غيتافيشي ليا. دونك هاد الاكس هذا ما غنكتبوش مي غنحاول انني نحطو على شكل كلوز. دونك لاحظوا معايا غنمشي فين؟ غنمشي الاندكس غنمشي للسبان ديالي. دونك هنا في السبان نقدر ندير اكس. دونك تو سامبلومون الا جيت اسيدي درت اكس بحال هكا غنمشي ندير واحد الريفريش. فوالا هاي الاكس ديالي. من هاد الاكس بغيت نحطها هنا في هاد لومبلاسمون ما بغيتش تافيشا بغيت تافيشا على شكل انها فونيتر كلوز. دونك تو سامبلومون غنجي لهنا وغنقول ليه هادي شنو هي؟ هي اي كوميرسيال او بيان اند تايمز. لاحظوا معايا من غندير تايمز وغنمشي ندير واحد ريفريش. دونك لاحظوا معايا ريفريش. لاحظوا معايا كيف ولات ها هي ولات ليا على شكل انها كلوز. دونك غنجي نكبرها شويه غنمشي للستايل. فوالا ستايل ساي كلاس وهنا غنقولها 30. دونك 30 مازال ما افيكتيتهاش. دونك باش تكونوا واضحين دونك غنخليها 25 ماشي مشكل. مزيان نمشي لاندكس دوت جي اس. دونك عندي اون كليك. فوالا هذه هي السبان. دونك غنجي كويري سيليكتور ديال سبان. دونك غنمشي للمين دوت جي اس غنقول ليه var my span element égale document dot get ou bien query selector. دونك query selector عندي span. فوالا دونك span. دونك بلا ما لا داعي انني ندير ولا نديروها باش تبان لكم console dot log what my span element. دونك غنمشي ندير واحد ريلود. لاحظوا معايا شنو قال لي reference document is not defined. دونك غلطنا في شي حاجه. دونك مزيان document. فوالا document. دونك الا جيت درت واحد ريفريش دونك مزيان هي سبان اون كليك ديالي. دونك تو سامبلومون مزيان. اوكي دونك لحد الان مازال ما افيكتيش لهاديك لا ليست. دونك تو سامبلومون باش تكونوا ديجا تريتيتو معايا هادشي. دونك غنقول ليه ماي سبان اليمنت دوت كلاس ليست دوت اد وات شو سميتها. غنمشي ليها هنايا ها هي كلاس فور بتا ان. دونك تو سامبلومون غنمشي للمين دوت جي اس غنقول ليه اجوتي لي هادي لا كلاس ديال اللي عندي. دونك لاحظوا معايا غنمشي سيدي وغندير عاوتاني واحد الريفريش. لاحظوا معايا فين ولات ها هي. وملي كندوز عليها انها كتولي هوفر. ونقدر ملي ندوز عليها يكون تولي حاجه اخرى. دونك لاحظوا معايا غنمشي لهنا غنمشي للمين دات ستايل وغنقول ليه سيدي شوف هاد لا كلاس ديالي. فوالا هاد لا كلاس دوت هوفر. دونك ليوتيليزاتور يدوز الكورسور على هذيك. دونك شنو غترد ليا مثلا في البوردر او بيان نقول حنا في الباك جراوند كالر ايكالا مثلا جرين باش تبان غير باش تبان لكم وصافي. دونك تو سامبلومون غنمشي دابا ندير ريلود. لاحظوا معايا ملي كندوز كورسور هي ولات ليا في الجرين. دونك مزيان. دونك نقدر انني ندير واحد الكولور اللي هو مايل للاحمر. نقدر نقول ليه مثلا شي كولور هنايا يكون شويه مايل. دونك هكا ونقول ليه البوردر مثلا border radius equals 5 pixel. دونك radius دونك نقلب الاي. فوالا مزيان. دونك دابا الا مشيت درت واحد الريفريش فوالا ها هو كيف ما كتلاحظوا مزيان. دونك نقدر نزيد لها شويه في الويذ وفي العيد. دونك تو سامبلومون ماشي هذا هو المبتغى ديالي. دونك انا بغيت حدين كليكي انه يخفي لي هادشي اللي كاين هنا. دونك نقدر ندير لي ريموف. علاش؟ حيت انا اصلا شنو عندي جوج الحوايج. سواء ندير لي ريموف باغتو سواء انني ندير له الهيدن انني ندير له في الديسبلاي نون او بيان في الفيزيبيليتي. حيت كاينه الديسبلاي كاينه الفيزيبيليتي. دابا نهضر على هادشي او نيفو ديال الاش تي ام ال او بيان سي اس اس باردون. دونك اما الا جيت نسوبريمي دونك تسوبريمي ليا ليليمون كامل. دونك لاحظوا معايا شنو عندي هنا. عندي ليليمون ديالي هو هذا هو الفيس. دونك انا باغي ندير
ديسبلاي نون لمن البارو هو ديف. دونك لاحظوا معايا غنمشي لمين دات جي اس ياك وغندخل هنا اش غنقول ليه غنمشي للفونكسيون ديالي نديفينيها دونك شو سميتها كلوز ويندو غنمشي لمين دات جي اس دونك فانكشن السميه ديالها اوكي نسد بحال هكا دونك كيف ما ديما use struct اوكي شنو لي هنا دونك انا بغيت parent element لمن ديال هاد ليليمون ديالي اللي هو span دونك حيت هو المسؤول عليا دونك انا في الا جيت نشوف هنا وبغيت نشوف ليليمون غنلقى بلي ان span ها هو البارنت element وهذا هو البارنت نود دونك نقدر سيدي نقول ليه شوف my span element dot what dot parent element dot style دونك هادشي هذا تنوصل ليه دابا نوصل ليه ان شاء الله هو في الفيديو الجايين كيفاش تتعامل مع الدوم مع السي اس اس دونك style dot display what ايكالا what ايكالا none دونك لاحظوا معايا غندير واحد الريفريش وغندير كلوز دونك كيف ما كتلاحظوا ما بقاتش الا مشيت للاليمنت ها هو كنمشي للديف غنلقاه مي ما بقاش كيبان ليا لاحظتوا معايا دونك هذا هو الشيء اللي بغيت نقول لكم دونك كيف ما كنكليكي هنا كيتختفى هادشي اترافير شنو اترافير البارنت اليمنت اجي سيدي نديرو بارنت نود فوالا هذا هو البارنت نود دونك غنجي ندير واحد ريفريش وندير كلوز لاحظتوا معايا كيف ما ديما كيتكلوز ليا ونقدر اسيدي نجي نقول ليه وات شنو عندي انايا عندي داكشي وسط من اش وسط من البادي والبادي عنده واحد الاي دي اللي هو بادي دونك نقدر نجي ندير من دات جي اس اوكي نجي نقول له هنا باردون ماشي هنا ديما كنسى في لي فاريابل تنبغي نديرهم سيباري دونك نقدر نجي نقول له هنا فيرغول ونقول له ماي بادي ايكالا دوكيمنت دوت جيت element باي اي دي الاي دي ديالي هو البادي فوالا نقدر نجيبو ديريكتومون مادام هو بري ديفيني يعني دوكيمنت دوت بادي دونك غير كنحاول انني نوريكم كيفاش تتعاملوا هكا وهكا دونك نقدر نجي نقول هادي كومنت فوالا دونك البادي الا جيت اسيدي هنا قبال ونجي نقول ليه هنا console دوت log ونقول لي افيشي ليا my body دوت children دو 0 يعني افيشي ليا دوت children دو 0 دونك غندير واحد الريلود غيقول لي بلي ان الديف كامله راه هي children ديالك دونك هي اللي حاط عليها انا الكورسور غنمشي غنقول له شوف انا هادشي اللي باغي ندير باغيك ملي تكليكي على البوطون غتقول لي ماي بودي دوت children حيت انا كنتعامل مع الكوليكسيون ديال لي زيليمون دوت children دونك مين غنبغي ريموفي دونك غنقول ليه ماي بودي دوت children بغيت نمسح دونك تو سامبلومون نقول ليه دوت ريموف تشايلد دونك غنقول ليه ريموف تشايلد شكون هاد تشايلد هو ماي بودي فوالا دوت نقول ليه فيرست مادام هو الاول دونك فيرست element child دونك تلاحظوا معايا دونك حدين كليكي هنا هذاك البوطون دونك غنمشي ندير واحد ريفريش ها هي وغندير كلوز كيف ما كتلاحظوا اختفى ما الا مشيت لهنا ما غنلقاش علاش انا حيت انا درت ليه ريموف وكاينين الناس اللي غيقول لك نقدر نستعملها ديريكت نقدر اسيدي بلا ما نستعمل هذه ونجي نقول ليه document دوت body دوت remove child ونقول ليه هنايا شكون اين هو التشايلد اللي غتثبت ريموفي هو الدوكيمنت دوت بودي دوت children هكا باش نخدمو مره هكا دو 0 دونك children دو 0 هي اللي غتسبريمي منها داكشي دونك الا مشيت درت واحد ريلود وغنمشي نكليكي على كلوز كيف ما كتلاحظوا هو سوبريمي ليا مي انا مشنو باغيش نسوبريمي باغي غير نخفيه دونك هادشي اللي بغيت كيف ما كتقراو في لو ميساج دونك تو سامبلومون غنجي ندير الطريقه هذه دونك غنجي ندير ريلود وندير كلوز دونك كيف ما كتلاحظوا جا الستايل وافيكت عليه ديسبلاي نون دونك مزيان نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لحد الان مي كاينه واحد لوكا اللي كيستعملوها بزاف باش انك ما تبقاش تعاود تكرر هذاك ماي سبان اليمنت تيقول لك اسيدي شكون هو الريبريزونطاتور ديال لوبجي اللي اون كور ديكزيكسيون ملي كنكليكي على البوطون لوبجي اللي اون كور ديكزيكسيون هو سبان هذا هو سبان اللي جبتو بالكويري سيليكتور سبان دونك محطوط ليا فين ماي سبان دونك في العوض ما نقول ليه ماي سبان اليمنت نقول ليه ديس
دونك بالنسبه للناس اللي فاهمين شويه او بيان ديجا عندهم في ايدي على بروغراماسيون اورينتي اوبجي سوا في سي شارب سوا في جافا سوا في سي بلس بلس او بيان كاع لي لونغاج اللي هما اورينتي اوبجي. دونك تو سامبلومون ديس هو الريبريزونتاتور ديال لوبجي اللي اون كور ديكزيكسيون. علاش؟ لان ماي سبان اليمنت او بيان هاد سبان سي ان اوبجي دونك تو سامبلومون او بيان سي ان ليليمون دونك اي اليمون سي ان اوبجي دونك تو سامبلومون هو لي اون كور ديكزيكسيون. مي الا مشيت لاحظوا معايا غنمشي غندير ريفريش وغنبغي نسوبريمي غايقول لي لاحظوا معايا غنجي ندير فوالا كيف ما كتلاحظوا ما كيعطينيش لو دروا انني نسوبريمي. علاش؟ حيت نمشي بعدا نشوف فيريفي واش سبان فوالا نسيت. دونك جو بونس بلي انا هادي سوبريميناها. غنمشي لمين دوت جي اس كلوز ويندو فوالا وغنقول ليه كلوز ويندو هي الفانكشن ديالي. دونك تو سامبلومون غنمشي ندير واحد ريفريش وغندير كلوز. دونك كيف ما كتلاحظوا عطاني بروبليم او نيفو ديال البارنت نود. دونك تو سامبلومون في هاد لوكا هذا كتجيو كتخدموا بهاد لا ميثود. دونك نقدر نسوبريمي انا هذا فوالا. دونك نقدر نسوبريمي انا هذا ونقول له المين دوت جي اس وغنقول له شوف غتمشي ليا الماي سبان اليمنت دوت اون كليك فوالا ايكالا فانكشن كلوز ويندو بارنت اليمنت دوت ستايل دوت ديسبلاي. دونك لاحظوا معايا غنمشي ندير ريفريش وغندير كلوز. دونك كيف ما كتلاحظوا هو افيكت عليها في ستايل ديسبلاي نون. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لحد الان. حاولت انني نتريطي كاع الحوايج يعني كاع لي شوز اللي هما تري يوتيليزي. دونك نحبسوا الكور هنايا. نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله مع كور اخر ان شاء الله غنطريطي فيه بزاف د الحوايج. كان معكم ياسين نجم كيف ما ديما ما تنساوش ديروا لايك سبسكرايب. شكرا.